عاجل زلزالين يضربان الآن أمريكا وإيطاليا، وإليكم التفاصيل. زلزال بقوة 4.7 درجات يضرب ألاسكا الأمريكية، والآن نبدأ التفاصيل. ضرب زلزال بقوة 4.7 درجات على مقياس ريختر اليوم الأربعاء ولاية ألاسكا الأمريكية، وأفاد المعهد الأمريكي للمسح الجيولوجي إن الزلزال وقع على بعد 130 كيلومترا شمال غرب جزيرة أداك، وفي عمق 20.5 كيلومتر تحت سطح الأرض. ولم ترد أنباء حتى الآن عن وقوع أي خسائر بشرية أو أضرار مادية جراء هذا الزلزال. أيضا هزة أرضية بقوة 4 درجات تضرب جنوب إيطاليا. أفاد المعهد الوطني للجيوفيزياء وعلم البراكين بوقوع زلزال بقوة نحو 4 درجات على مقياس ريختر صباح اليوم الأربعاء في ولاية ريجو كالابريا جنوب إيطاليا. وجاء في بيان صدر عن المعهد إن هزة أرضية تم تسجيلها في الساعة 7:49 صباح اليوم الأربعاء بالتوقيت المحلي، وتراوحت قوتها بين 3.6 و 4.1 درجات. ووقع مركز الزلزال بالغرب من مدينة سامو وعلى عمق 14 كيلومتر. وقال عمدة مدينة سامو إن العديد من سكان المدينة كانوا مصابين بالذعر لحظة وقوع الزلزال، مضيفا كانت هناك صدمة قوية إلى حد ما. ترك الناس منازلهم في خوف ولا يزالون متواجدين في الشارع حتى الآن. وأكد أنه لا توجد هناك حتى الآن أي معلومات حول وقوع أضرار جراء هذا الزلزال. نتمنى السلامة للجميع، ولا تنسونا باللايك والاشتراك في القناة ليصلكم كل التفاصيل الهامة أولا بأول والتحديثات حول هذه الزلازل. شكرا جزيلا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.